عاوز تبقى تحت رحمة حد؟ استلف منه. وعاوز راسك تبقى براس حد؟ ما تتحوكش ليه. وعاوز تملك قلب حد؟ اكرمه وما تأثرش معاه. وعادة وفي أغلب الأوقات اللي مش حلوين في الصور أحلى في الحقيقة. ومش كل اللي بيرد عليك حلو ما بيعرفش يرد وحش، ممكن يكون بيحبك وبيراعي مشاعرك، فما تستهترش بيه. واي فلوس تاخدها باقي بص عليها الاول قبل ما تمشي، يمكن يكون فيها قطع ولا حاجة وما تاخدش بالك غير وانت بتدفع في حاجة تانية. فزي ما اديت غيرك حقه اتأكد انك خدت حقك مظبوط، وما تتكسفش انك تطلبه حتى ولو جنيه. وعايز اقولك ان احسن وقت تنصح فيه الست بتاعتك هو وقت الصفا ما بينكم، مش وقت الخناق والزعل. ويا ريت تحفظ الكلمة دي لانها هتنفعك. حبك الأول هو حبك الأخير، يعني تقدر تنسى أي حب قديم وتحب مرة تانية من جديد، وحبك التاني يبقى بقدرة قادر. أول حب. في ناس ما ينفعش تديها أكبر من حجمها فتتنك وتتعنطز عليك، وناس تانية ما ينفعش تديها أقل من حجمها فتسيبك وتفارق. خليك حكيم في العلم بالناس. ما تملاش قلبك بالكره، خلي في مكان للمحبة، يمكن تصادف في سكتك حد يستحقها. واللي أبوك مصاحبه صاحبه، منها بر وعليها ثواب، ومنها إنك مش هتجربه لأن أبوك عجن وخبز وتجارب وحوارات، فهتختصر على نفسك مسافات إنك تعرفه لحد ما تأمن له وتثق فيه. اتنين اوعى تديهم مساحة في قلبك مهما كانت مميزاتهم، البخيل والمتكبر. ما تزعلش لو حاجة راحت عليك، عارف لما الحاجة تروح منك وانت واثق انها انتهت احسن بكتير من انك تستناها وعندك امل فيها وما تجيش. وعاوز اقولك ان حياتك هتكون احسن بكتير لما محدش يعرف عنك حاجة. اكيد المشاكل والهم والغم والنكد اللي انت فيه مش بسبب الحسد لوحده، ممكن تكون بسبب ذنوب عملتها وبتتعاقب عليها، فاستغفر ربنا سبحانه وتعالى بشكل مستمر. ولازم تكون عارف ان عشان تكمل في الدنيا وما تقعش مش شرط تكون اذكى واحد ولا اقوى واحد، ولكن على الاقل خليك مؤمن بالاقدار، ومطرح ما تحطك الايام اتأقلم وتعايش. اتعود تقلب الصفحة وما تسألش نفسك ليه اتعامل معايا كده، اللي زيك واللي احسن منك اتغدر بيهم. وما تقفلش قلبك، مش كل الناس وحشة زي ما انت فاهم، انت بس اللي اخترت الوحش مش اكتر. التفويت وتكبير الدماغ بيقضي على 80% من المشاكل اللي ممكن تحصل. اختار معاركك، مش كل حد واي حد تشد وتدخل في خناق معاه وتستهلك من نفسك، انت اذكى من كده بكتير. ولما توعد حد بحاجة اوعد على قدك علشان تعرف تتمم اللي اتفقت عليه، وعلى رأي المثل قلل من الندر ووفي. ومادام غيرك زعل من شيء يبقى مش تافه حتى ولو كان في نظرك بسيط. تعلم الأدب من قليل الأدب. هتقولي ازاي؟ هقولك شوفه بيعمل ايه وما تعملش زيه، وكده هتبقى مؤدب، ومنها هتعرف قيمة الأصول اللي اتربيت عليها. وتعرف ايه اللي أصعب من الحرمان؟ انه يجي بعد ما تدوق طعم الوصول. وعلشان كده اسأل ربنا دايما وقول اللهم إني أعوذ بك من تحول عافيتك. ومن علامات النضوج انك ما تصدقش الحاجة غير لما تشوفها وتحصل قدامك وتمسكها بإيدك كمان. وبرضه من علامات نقاء القلب ان لو كان حبيبك او قريبك في خير ما تشغلش بالك بيه وافرح له، حتى ولو مش هتاخد منه حاجة، يكفي انك مش هتشيل همه. والشخص اللي اسلوبه ما بيعجبكش وما بتحبش انه يعدل عليك ما تحاولش تاخد رأيه ابدا في اي حاجة تخصك. وما تزعلش ولا يصعب عليك لو ما بيسألوش عنك غير وقت المصالح وبس، وافتكر انك من احباب الله، وادعي ربنا دايما انه يستخدمك، وده لانه اختارك بنفسه مخصوص لما شاف فيك الخير انك تقدر تنفع غيرك. والدليل ان النبي صلى الله عليه وسلم بيقول ان لله عبادا اختصهم، اختارهم بشكل خاص. ليه يا رسول الله؟ قال لقضاء حوائج الناس. ما تقولش ابدا انك هتتخان ولا هتفتقر ولا هتمرض ولا هتموت، من الاخر ما تتوقعش المصيبة، وده لان التوقعات بتحصل وبتتحقق. وعلشان كده توقع كل خير، انك هتختني وهتعيش سليم ومتصان، وخلي عندك يقين في الله واطمن، عمرها ما هتخيش معاك، اصل ربنا ما بيكسفش حد. سلام عليكم.